السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أكتب أمامكم خطبة وجيزة سهلة حول الموضوع اجتناب المعاصي. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. سادة الكرام، إن المعاصي والذنوب لها آثار مدمرة على الأفراد والشعوب وعلى الأمم والأقوام، لأن ذلك قوام الحياة وصلاحها وفي طاعة الله وهان على الله وهان على القلب وبالتقيد الشرح المتين. فإذا وجد الانحراف والميل في سلوك الإنسان كتب عليه حرمان والشقاء. وأحبتي في الله، إن المعصية ذل ومهانة وزعف وحقارة، فإذا وقع الإنسان في معصية الله هان على الله وهان على القلب. وعن ثعبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. قال قائل: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، من قلة نحن يومئذ؟ قال: بل أنتم كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل ولا ينزعن الله في صدور عدوكم المهابة منكم ولا يقذفن الله في قلوبكم الوهن. قال قائل: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما الوهن؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حب الدنيا وكراهية الموت. أحبتي في الله، إن المعاصي والذنوب سبب لسوء العاقبة والخاتمة، لأن الله تبارك وتعالى أجرى سنته في العالم، فإنه من مات على شيء بعث عليه ومن مات في طاعة الله فإذا عشتم في طاعة الله متم في طاعة الله، كما قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يبعث كل عبد على ما مات عليه. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.